قرآني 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 نور صدري قرآني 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 جلاء حزني قرآني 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 ذهاب همي قرآني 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 آيات منزلات موعظة وبركات آيات منزلات موعظة وبركات آيات منزلات موعظة وبركات منهجي هو في الحياة قرآني منهجي هو في الحياة قرآني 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 ربيع قلبي قرآني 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 نور صدري قرآني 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 جلاء حزني قرآني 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 ذهاب همي قرآني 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 في الأرض وفي السماء قبس من نور الله في الأرض وفي السماء قبس من نور الله في الأرض وفي السماء قبس من نور الله رحمة وشفاء قرآني رحمة وشفاء قرآني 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 ربيع قلبي قرآني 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 نور صدري قرآني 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 جلاء حزني قرآني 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 ذهاب همي قرآني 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 قرآن رب الأكوان نور يسري في الوجدان قرآن رب الأكوان نور يسري في الوجدان قرآن رب الأكوان نور يسري في الوجدان يملأ قلبي بالإيمان قرآني يملأ قلبي بالإيمان قرآني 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 ربيع قلبي قرآني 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 نور صدري قرآني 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 جلاء حزني قرآني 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 ذهاب همي قرآني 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 أتلو منه ما تيسر وفي آياته أتفكر أتلو منه ما تيسر وفي آياته أتفكر أتلو